اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. اللهم صل على محمد. أشهد أن أشهد أن عليا ولي الله. أشهد أن عليا أمير المؤمنين وأبناء المعصومين بالحق حجج صلوات الله وسلامه عليه.